أكبر. آثار قصف الطيران الحربي على مدينة الطبقة. الله أكبر. قصف على منازل المدنيين في مدينة الطبقة. الله أكبر. احمد، في حدا ولا ما في حدا؟ في حدا ولا ما في حدا؟